السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الإله المراحي من قناة مطاوية المراحي لشرح دروس رياضيات لجميع المستويات. درس اليوم هو العمليات على الدوال المتصلة. في دروس ماضية كنا خدامين غير بدالة وحدة جي أو اف. في هذا الدرس غادي نعودو نخدمو بجوج دالات، غادي نخدمو بجي و اف، وغادي نشوفو الجمع ديالهم والجداء والخارج ثم المقلوب. غادي نشوفوا الخاصيات ديال العمليات. خاصية كل إذا كانت اف و جي متصلتين على مجال إي، فإن الخاصية الأولى مجموع الدالتين فهو متصل على إي. جداء الدالتين اف جي متصل على إي. ضرب الدالة في عدد ك تنتمي لإر، ك في جي متصل على إي. وإذا كانت جي دو إكس تخالف الصفر فإن الخارج اف على جي متصل على إي. المقلوب واحد على جي متصل على إي. عندنا المجموع تيكون متصل والجداء تيكون متصل على إي، والضرب الدالة في عدد يكون متصل على إي. وإذا كانت جي تخالف الصفر فإن اف على جي خارج الاف على جي فهو متصل على إي، والمقلوب ديال واحد على جي فهو متصل على إي. يعني غادي نشوفوا التطبيقات. نشوفوا التطبيقات باش نفهموا هادشي مزيان. التطبيقات غادي نشوفوهم على هاد الأمثلة. عندنا أولا اش دو إكس تساوي جوج إكس زائد 3 الراسين ديال إكس. المجال هو صفر زائد لا نهاية. هنا جي دو إكس تساوي إكس أس 2 ناقص 4 إكس زائد 3. الكوسينوس دو إكس المجال هنا هو إر. عندنا كا دو إكس تساوي سينوس دو إكس على إكس أس 2 زائد إكس زائد 2. المجال هو هنا إر. وعندنا اف دو إكس تساوي الراسين ديال جوج إكس على إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 2. المجال هو 2 زائد لا نهاية. السؤال يقول هل هذه الدوال متصلة على مجالاتها؟ نشوفوا الحل.
عندنا أولا اف دو إكس تساوي جوج إكس زائد 3 الرصين ديال إكس، وعندنا المجال هو صفر إلى لا نهاية. تنلاحظوا بأن اف دو إكس مكونة من جوج دالات، من هذه الدالة دوز إكس وهذه الدالة دوز إكس. نضع أن اف ان دو إكس تساوي جوج إكس، و اف ديال دو ديال إكس تساوي 3 الرصين ديال إكس. هذا عندنا هنا الجداء بيناتهم، عندنا الجمع. دابا باش نشوفوا واش متصلة على صفر إلى زائد لا نهاية، خاصنا نشوفوا هذه تكون متصلة على المجال، وهذه تكون متصلة على هذا المجال، والخاصية تقول الجمع فإنه متصل على نفس المجال. دابا عندنا اف ان ديال إكس تساوي جوج إكس، هذه دالة حدودية، والخاصية اللي شفنا في دروس قديمة هي أن الدالة الحدودية متصلة على R، وأنها متصلة على أي مجال ضمن R. وبما أن زيرو زائد لا نهاية فهو ضمن R. علاش عندنا R ها R، وعندنا هنا من مولا انفيني حتى لصفر زائد لا نهاية. عندنا حنا المجال هو هذا، فإنه متصل، فإنه ضمن R. دونك اف ان دو إكس تساوي 2 إكس، فهي متصلة على صفر لا نهاية. نشوفوا اف دو ديال إكس تساوي 3 الرصين ديال إكس، فهي دالة جذرية. والدالة الجذرية شفنا في الدروس القديمة بأنها متصلة على زيرو إلى زائد لا نهاية. عندنا اف اه متصلة على زيرو زائد لا نهاية، و اف دو متصلة على زيرو زائد لا نهاية، والخاصية تقول بأن الجمع متصل على نفس المجال. إذن عندنا هنايا اف دو إكس تساوي اف ان دو إكس زائد اف دو ديال إكس. عندنا هذه متصلة على زيرو لا نهاية، هذه هي متصلة على زيرو زائد لا نهاية. إذن فإن اف دو إكس فهي متصلة على صفر إلى زائد لا نهاية. نشوفوا المثال الثاني. عندنا جي دو إكس تساوي إكس أس 2 ناقص 4 إكس بلس 3 في الكوسينيس ديال إكس، وعندنا المجال هنا هو R. تلاحظوا بأن جي دو إكس هي مكونة من دالتين، من جداء ديال دالتين، هذه في هذه. عندك تنديرو جي ان ديال إكس تساوي إكس أس 2 ناقص 4 إكس زائد 3، ونديرو جي دو ديال إكس تساوي كوسينوس ديال إكس.
نشوفوا هاد الجداء واش متصل تقع على واش متصل على ار ولا لا. دا عندنا هادي هادي دالة حدودية، عندنا جي دو اكس، جي دو اكس دالة حدودية. القاعدة تقول بأنها متصلة على R. وعندنا الكوسينوس دو إكس هي دالة مثلثية متصلة على R. الخاصية تقول بأن الجداء فهو متصل على R. إذن جي دو إكس اللي هي تساوي جي ان دو إكس زائد جي دو ديال إكس هي متصلة على فهو متصل على R. نشوفوا المثال الثالث. عندنا كادو إكس تساوي سينوس دو إكس على إكس أس 2 زائد إكس زائد جوج. تلاحظوا بأن كادو إكس هي مكونة من دالتين على شكل قسمة، سينوس دو إكس و إكس أس 2 زائد إكس زائد جوج. تنضع كأن دو إكس تساوي سينوس دو إكس، و كدو دو إكس تساوي إكس أس 2 زائد إكس زائد جوج. عندنا كأن دو إكس اللي هي تساوي سينوس دو إكس هي دالة مثلثية متصلة على R، الخاصية اللي شفناها في فيديوهات سابقة. وعندنا كدو دو إكس اللي هي تساوي إكس أس 2 زائد إكس زائد جوج فهي دالة حدودية متصلة على R. وبما أن عندنا هنا القسمة على كادو، خاصنا تقول لنا كادو تخالف الصفر. غادي نشوفوا واش تخالف الصفر فعلا ولا لا. عندنا إكس أس 2 زائد إكس زائد جوج، واش ديفيرون دو زيرو ولا لا. نخدمو بدلتا هنايا وصلنا. دلتا تساوي بي كاري موان 4 أ سي افيك أ افيك بي تساوي واحد، و أ تساوي واحد، سي تساوي جوج. عندنا دلتا تساوي بي كاري هي واحد أس 2 بي كاري موان 4 أ سي هي 1 moins 8 est égal moins 7. عندنا دلتا inférieur à 0 يعني pas de solution، ليس لها حل. إذن أن هذه x أس 2 زائد x زائد جوج دائما تخالف الصفر. دابا عندنا كأن متصل على R، وكادو متصلة على R، وكادو تخالف الصفر. إذن ك1 على ك2 ديال إكس اللي هي كادو إكس
فإنها متصلة على المجال E تساوي R. نشوف المثال الرابع والأخير. المثال الرابع والأخير عندنا f دو x تساوي راسين ديال جوج x على x أس 2 ناقص x ناقص جوج، وعندنا المجال هنا هو دو بلس لانفيني. المجال هنايا هو جوج زائد لا نهاية. دائما تلاحظوا بأن f مكونة من قسمة ديال دالتين. عندنا f ديال x تساوي راسين ديال جوج x، وعندنا f 2 ديال x تساوي x أس 2 ناقص x ناقص جوج. دابا هادي نشوفوها واش متصلة على جوج زائد لانفيني، كذلك هادي جوج واش متصلة على جوج لا زائد لا نهاية، ونشوفو هادي واش خاصها تكون تخالف الصفر في هذا المجال. عندنا اف دو اكس اللي هي الراسين ديال جوج اكس، هي دالة لا جذرية متصلة على زيرو زائد لا نهاية، فهي متصلة عليها. عندنا اف دو ديال اكس تساوي اكس أس 2 ناقص اكس ناقص جوج، فهي دالة حدودية متصلة على R. وبما أن نسحو هنايا قلنا هذه دالة حدودية متصلة على R، وبما أن جوج زائد لانفيني فهو ضمن R، إذن الدالة f جوج دو x متصلة على جوج زائد لا نهاية. دابا اللي بقى لينا هو نشوفو أن هاد المقام اللي هو ديال اف دو ديال اكس خاصو يكون خالف الصفر في هذا المجال. عندنا اكس أس 2 ناقص اكس ناقص جوج، غادي نديرو نفس العملية ديال دلتا سي بي كاري موان 4 ا سي. بي كاري هي واحد موان 4 ا سي موان 2 est égal à 1 plus 8 est égal à 9. عندنا x1 تساوي موان b فهمتي، موان b نعاودو هادي سوباري موان x موان 2. عندك موان b يدير 1 موان راسين دو دلتا سير 2 هي موان 2 sur 2 est égal à moins 0. Moins 0. نشوف المسحة. moins 0 و x2 تساوي moins b plus racine de delta sur 2 égale 4 sur 2 est égal 2. Donc إذن الدالة f2
إذا الدالة اف دو تنعدم في ناقص واحد، ولكن عندنا ناقص واحد ما تنتميش للمجال جوج زائد لا نهاية، كما أنها تنعدم في تنعدم اف تنعدم أيضا في جوج، ولكن عندنا جوج ما تنتميش ثاني للمجال جوج زائد لا نهاية، لحقاش هنايا المجال مفتوح من جهة اثنان، كاين جوج ما تنتميش، وإنما كاينة جوج إكس أكبر من اثنان، أكبر قطعا من اثنان، إذن لا تنعدم في هذا المجال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد الإله المراحي من قناة مطاوية المراحي لشرح دروس رياضيات لجميع المستويات. درس اليوم هو العمليات على الدوال المتصلة. في دروس ماضية كنا خدامين غير بدالة وحدة جي أو اف. في هذا الدرس غادي نعودو نخدمو بجوج دالات، غادي نخدمو بجي و اف، وغادي نشوفو الجمع ديالهم والجداء والخارج ثم المقلوب. غادي نشوفو الخاصيات ديال العمليات. خاصية قلت إذا كانت اف و جي متصلتين على مجال إي، فإن الخاصية الأولى مجموع الدالتين فهو متصل على إي. جداء الدالتين اف جي متصل على إي. ضرب الدالة في عدد ك تنتمي ل R ك في جي متصل على إي. وإذا كانت جي دو إكس تخالف الصفر فإن الخارج اف على جي متصل على إي. المقلوب واحد على جي متصل على إي. عندنا المجموع تيكون متصل والجداء تيكون متصل على إي، والضرب الدالة في عدد يكون متصل على إي. وإذا كانت جي تخالف الصفر فإن اف على جي خارج الاف على جي فهو متصل على إي، والمقلوب ديال واحد على جي فهو متصل على إي. غادي نشوفو التطبيقات. نشوفو التطبيقات باش نفهمو هادشي مزيان. التطبيقات غادي نشوفوهم على هاد الأمثلة. عندنا أولا اش دو إكس تساوي جوج إكس زائد 3 الراسي ديال إكس. المجال هو صفر زائد لا نهاية. هنا جي دو إكس تساوي إكس أس 2 ناقص 4 إكس زائد 3.
الكوسينوس دو إكس، المجال هنا هو R. عندنا كا دو إكس تساوي سينوس دو إكس على إكس أس 2 زائد إكس زائد 2، المجال هو هنا R. وعندنا اف دو إكس تساوي الراسين ديال جوج إكس على إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 2، المجال هو 2 زائد لا نهاية. السؤال يقول هل هذه الدوال متصلة على مجالاتها؟ نشوفوا الحل. عندنا أولا اف دو إكس تساوي جوج إكس زائد 3 الراسين ديال إكس، وعندنا المجال هو صفر إلى لا نهاية. تنلاحظوا بأن اف دو إكس مكونة من جوج دالات، من هذه الدالة دوز إكس وهذه الدالة دوز إكس. نضع أن اف ان دو إكس تساوي جوج إكس، و اف ديال دو ديال إكس تساوي 3 راسين ديال إكس. هذا عندنا هنا الجداء بيناتهم، عندنا الجمع. دابا باش نشوفوا واش متصلة على صفر إلى زائد لا نهاية، خاصنا نشوفوا هذه تكون متصلة على المجال، وهذه تكون هي متصلة على هذا المجال، والخاصية تقول الجمع فإنه متصل على نفس المجال. دابا عندنا اف ان ديال إكس تساوي جوج إكس، هذه دالة حدودية، والخاصية اللي شفنا في دروس قديمة هي أن الدالة الحدودية متصلة على R، وأنها متصلة على أي مجال ضمن R. وبما أن زيرو زائد لا نهاية فهو ضمن R. علاش عندنا R ها R، وعندنا هنا من مولا انفيني حتى لصفر هنا زائد لا نهاية. عندنا حنا المجال هو هذا، فإنه متصل، فإنه ضمن R. دونك اف ان دو إكس تساوي دوز إكس، فهي متصلة على صفر لا نهاية. نشوفو اف دو ديال إكس تساوي 3 الراسين ديال إكس، فهي دالة لا جذرية. والدالة لا جذرية شفنا في الدروس القديمة بأنها متصلة على زيرو إلى زائد لا نهاية. عندنا اف اه متصلة على زيرو زائد لا نهاية، و اف دو متصلة على زيرو زائد لا نهاية، والخاصية تقول بأن الجمع متصل على نفس المجال. إذن عندنا هنايا اف دو إكس تساوي اف ان دو إكس زائد اف دو ديال إكس. عندنا هذه متصلة على زيرو لا نهاية، هذه هي متصلة على زيرو زائد لا نهاية. إذن فإن اف دو إكس فهي متصلة على صفر إلى زائد لا نهاية. نشوفوا المثال الثاني.
نشوفوا المثال الثاني. عندنا جي دو إكس تساوي إكس أس 2 ناقص 4 إكس بلس 3 في الكوسينيس ديال إكس، وعندنا المجال هنا هو R. تلاحظوا بأن جي دو إكس هي مكونة من دالتين، من جداء ديال دالتين، هذه في هذه. عندك تنديرو جي ان ديال إكس تساوي إكس أس 2 ناقص 4 إكس زائد 3، ونديرو جي دو ديال إكس تساوي الكوسينوس ديال إكس. نشوفو هاد الجداء واش متصل تقع على واش متصل على ار ولا لا. دا عندنا هادي هادي دالة حدودية، عندنا جي دو إكس، جي دو إكس دالة حدودية. القاعدة تقول بأنها متصلة على R. وعندنا الكوسينوس دو إكس هي دالة مثلثية متصلة على R. الخاصية تقول بأن الجداء فهو متصل على R. إذن جي دو إكس اللي هي تساوي جي ان دو إكس زائد جي دو ديال إكس هي متصلة على هنا هو متصل على R. نشوفوا المثال الثالث. عندنا كادو إكس تساوي سينوس دو إكس على إكس أس 2 زائد إكس زائد 2. تلاحظوا بأن كادو إكس هي مكونة من دالتين على شكل قسمة، سينوس دو إكس و إكس أس 2 زائد إكس زائد 2. تنضع ك أن دو إكس تساوي سينوس دو إكس، و ك دو إكس تساوي إكس أس 2 زائد إكس زائد 2. عندنا ك أن دو إكس اللي هي تساوي سينوس دو إكس هي دالة مثلثية متصلة على R، الخاصية اللي شفناها في فيديوهات سابقة. وعندنا ك دو إكس اللي هي تساوي إكس أس 2 زائد إكس زائد 2 فهي دالة حدودية متصلة على R. وبما أن عندنا هنا القسمة على كادو، خاصنا تقول لنا كادو تخالف الصفر. غادي نشوفوا واش تخالف الصفر فعلا ولا لا. عندنا إكس أس 2 زائد إكس زائد 2 واش ديفيرون دو زيرو ولا لا. نخدمو بدلتا هنايا مسحونا. دلتا تساوي بي كاري موان 4 AC avec A avec B تساوي 1 و A تساوي 1 C تساوي 2. عندنا دلتا تساوي بي كاري هي 1 أس 2 بي كاري موان 4
AC. Il y a 1 moins 8 est égal moins 7. عندنا دلتا inférieur à 0 يعني pas de solution، ليس لها حل. إذا أن هذه x أس 2 زائد x زائد 2 دائما تخالف الصفر. دابا عندنا ك1 متصلة على R، و ك2 متصلة على R، و ك2 تخالف الصفر. إذا ك1 على ك2 ديال x اللي هي ك2 x فإنها متصلة على المجال I تساوي R. نشوف المثال الرابع والأخير. المثال الرابع والأخير عندنا f دو x تساوي راسين ديال 2x على x أس 2 ناقص x ناقص 2، وعندنا المجال هنا هو 2 بلس لانفيني. المجال هنايا هو 2 زائد لا نهاية. دائما تلاحظوا بأن f مكونة من قسمة ديال دالتين. عندنا f ديال x تساوي راسين ديال 2x، وعندنا f 2 ديال x تساوي x أس 2 ناقص x ناقص 2. دابا هادي نشوفوها واش متصلة على 2 زائد لانفيني، كذلك هادي 2 واش متصلة على 2 إلى زائد لا نهاية، ونشوفو هادي واش خاصها تكون تخالف الصفر في هذا المجال. عندنا f دو x اللي هي الراسين ديال 2x هي دالة لا جذرية متصلة على 0 زائد لا نهاية، فهي متصلة عليها. عندنا f ديال x تساوي x أس 2 ناقص x ناقص 2، فهي دالة حدودية متصلة على R. وبما أن نسحو هنايا قلنا هذه دالة حدودية متصلة على R، وبما أن 2 زائد لانفيني فهو ضمن R، إذن الدالة f 2 دو x متصلة على 2 زائد لا نهاية. دابا اللي بقى لينا هو نشوفو أن هذا المقام اللي هو ديال f ديال x خاصو يكون خالف الصفر في هذا المجال. عندنا x أس 2 ناقص x ناقص 2. غادي نديرو نفس العملية ديال دلتا تساوي بي كاري موان 4 AC. بي كاري هي 1 موان 4 AC موان 2 est égal à 1 plus 8 est égal à 9. عندنا x1 تساوي موان b
نمشي موان بي نعاودو هادي سوباري موان إكس موان دو. عندك موان بي يقال أن موان راسين دو دلتا سير دو بيان موان دو سير دو est égal à موان زي. موان زي نشوف النسخة. موان زي و إكس دو تساوي موان بي بليس راسين دو دلتا سير دو إيكال 4 سير دو est égal 2. دونك إذن الدالة اف دو، إذن الدالة اف دو تنعدم في ناقص واحد، ولكن عندنا ناقص واحد ما تنتميش للمجال جوج زائد لا نهاية، كما أنها تنعدم في تنعدم اف تنعدم أيضا في جوج، ولكن عندنا جوج ما تنتميش يعني المجال جوج زائد لا نهاية، لحقاش هنايا المجال مفتوح من جهة اثنان، كاين جوج ما تنتميش وإنما كاين جوج إكس أكبر من اثنان، أكبر قطعا من اثنان. إذن لا تنعدم في هذا المجال